الزول في الاول، مرحبا يسون الله الشنا والكابين، ان شاء الله هاتيلي كامل بخير. عاوديني راكي مثلا بونانيا بون ميم سي بوناني القبايل مازالو الحقاره مازال دوز ان شاء الله. شحالي قلت بارطاجي غايد ولا لي روسيت فرونشمون شدها كون مليح شدها بارطاجي غايد ولا لي روسيت مي لا غالب لي غون فاكونس ولا شي ذاكي كوخام. صفي قلت بيبلي غير شحال هياكيا من بعد لا روبريزو غنوري شحال لي كول صافي سكينا صات بارطاجي ولا روسيت لي غوفر خمار نتيت بوغ الكوتي وراويو. فرونشمون تفانت العاليت نت مليح خير تقعد نساكن الماكازات تفاصا توالي لي زيتاب يعني ساهل نت مليح اصلا ميتودو نتي دفكا او نتي تبروبوزي نتي نخدم لاباراي لي غوفر ناقي المول وكذوك سايني على لاباراي. ليسونسيال قيمتي ديال ما ظلافا ان شاء الله هاد السفيدي من كلاروسيت كواساكي باش هاد نخدم لي غوفر نحواج 3 ملالين 3 جغلين البور نازم من تخمم الزيت 9 مال البور 3 جغلين السكر 6 كيسان الفرينة يوم الكاس ويفكيا شويه لافاني زعما ما تخمم لافانيون بودر لا سكر فاني 8 غرام لا ليفير شيميك شويه الملح. نقيد مع هاد الحيله رزاتي ملالين يعد 3 ابري سنرنو 3 جغلين السكر. ابري السكر كل يوم نادي يخمم على حسب يني فغا ما تخمم طاس فغا ما تسنقس ما كاين فغا مي 3 جغلين دفانت نورمال كان يسون با ترو سكري. نخلط كلشي بيان الماء يفسي السكر راني غاسل الكاس ويفكي اكو 3 جغلين البور مي في نيميرو دو فان نتاعا حضرت نتتو ذاني موت 9 مال البور نعم زعما تخدم 3 جغلين الزيت زيت صونكو. انا شويه لافانيا بيبري في جوالطه مشطوح القهوه موت 9 مال لافانيا اون ليكيد خمس السكر فاني لافانيون بودر. فانا الكاس مزورو الفرينه الملاح وكل ليفير شيميك نيا 8 غرام نخلط كلشي بيان. لأنو الكاس ويسين السكر شويه ديس اخط على حسب لافارين يزماو نياويسي الكيسان يزماو نياوي داون اكثر سا ديبون لافارين نون مي تفاصون تسكرام كي يلقاو فالاباط. كي تسوالي مكاكيا كملاو الكاس نين الفرينه 3 كاكيا يعني خاطر سيما ذا تنجا ترنو تسرس نلقاو نطفا كاكيا السويه لاقاس خدم على لاباراي لي غوفر نغلي مول مثلا غلي مول لي غوفر نا لاباراي برونشيات بري ساسنات البطويات ذاكيا صح كي تشعلقت ملحمه نسخ مع شويه البور تزيد نطويها شويه البور
nettoyer les cuisines. هاكي يستوي مكة. نبدا نميلونجي هنا. هاد ما تيفلوت. كاينين صنالة. ولا تيستيغتي كي ونس المولا كي لي كوفر. بون باش كان ودينا لاباطي كي دخما كي لي كوفر لا عمري استخدمها سي لي مول استخدمها كان لاباراي فيني تخدمها لي مول استخدمها لاروسة النيظون صافي كوميم ناصي تيستيغي ونس كي ثاقي لاروسة تاقيا لا بريمير فوا جربها لاروسة تاقي لي مول صافي زعما مشي دفانت فريمون ثاكي تولي مكايا المولا كي خماس ديجا سميت شويه البور ناغ الزيت 50 غرام فرنسولي لاباط لي كوف خنينا الفول شعل غاس كيمي كوماسي لي كوف هاكيا 180 ابرا كي تولي مكايا نكيناس نوع المولينير نسوفلا باش كدفع لا فورم لي كوف خنمي نورمالموس نخدم راه واقي سوفلا خاطر سيدي مولا انديفيديوال مو ذاكينا مش كوماسي الصراحه مريحه تاع تدبيا الناس داين كنت الا قد كفونك والفراقيا نولي انتي فانت ديالنس قرمشت طب فانت دالي سنت قرمشت المهم طم والو بونك سكوا خصنت بيا مي زمان من تسكو ندم كواكاكي ثلاثة نويد ونسنت نيضن تنقورا صلا كونتيتي كي ونتفكي هكاكي فرانتي 8 لي كوفر يتما 4 المولنا مشطوح 4 لاباري تقويت شويه كي كان لاباط لي كوفر مي كحبسك فورو اسمي فانت دلالي كنت مليحه يا بري ما تكومباري غير لي كوفر لاباراي هنا ما تخمض المولي هنا كي جو بريفير لاباراي خاطر تقعد دو فوا تيقاد الفولار تولي مازالو كوينتانا عرفتي جو بريفير تيقاداكي نولي تيقاد المولا مشى راه دفانت بون فهمتيه لي كوفر المول مي كوانت تاع مشي دفانت
فرانشمون فهمت العالي تمتي كذا كي المول ابريني غاوند ديجا لا روسيت يستخدمها مي تخدم لي كوفخ كي المول ماشي تساكيا اتبارطاجي يدون ان شاء الله ان جور اسونسيال لي كوفخ كي تخماق لاباراي خماس شويه شوكولا سوفلا لي زاموند افيليا اللي انت خماس سكر كلاص ما تيقا قالت انت جا ناتور واش نخدم غالا خاطر روح منا فريمون مليح لي كوفخ السكر صافي انت جا كاكيا ليسونسيال ان شاء الله لا روسيت كي تعجبها وندكم مستفيدين متدقيس بون تنتهي لي كوفخينو فانتي 8 ثاكي تولي ما كي نعاود ديجا تيجي خماس شوكولا كوز لي زامون تيجي جخت ناتور المهم جيسبيغ لا روسيت كوسا قلت لي تعجبها وين تفايدي مدي مليح دقيس الا هكا تيدخل ما كي بول كوتي ورش ما دسنا كنقلي كل لوزون يعني كي تولي ما كي فرونشمون تيجي تخماق لاباراي فانت دخير تيجي نتا كنقل ماغازا يا بامي ما تخمض لحاجه كخام تزاد شي تخمض ولاش لي برودوي شيميك داخل ولاش لي كونسيرفاتور ولاش ريان ديتو ما تعجبون لا روسيت كوسكي نيزيتي با يخمم جام وصابوني ما لاشين نو ابوني غراتوي ماشي سيدري من هذا وندينا غير هي بقى على خير الله روسيت ان شاء الله باي باي.